السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أم وسام ووصفاتي الاقتصادية. اليوم جبت لكم مشترياتي تكملة لكرتونة رمضان. اليوم درت حوايج التحلية وكيفاش طريقة التنظيم نتاعهم. شريت بزاف حوايج اللي نحتاجهم في التحلية، في قلب اللوز، كلش. درك تشوفوا كيفاه نظمت هذو الحوايج وتشوفوا مشترياتي. هذا هم هنايا راهم في القجر، نظمتهم وحطيتهم في القجر. درك نشوفوا المشتريات. هنا نبدا لكم هنايا كامل مشترياتي اللي شريتهم للتحليه واللي نحتاجهم في رمضان بخصوص. حتى وهذو نحتاجهم انا طول في العام، بصح زعما حابة نديرهم هاك رمضان spécial. هنا تشيشه شريتها دركا، خاطر عارفه الايامات التالية ما تلقاوش هذيك التشيشه تاع القلب اللوز. هنا شريت هذوك les boîtes تاع الالومنيوم. هنا شريت هذو les assiettes صغيرين، ندير فيهم قيريط، ندير فيهم بقلاوه، قلب اللوز. هنايا شريت الالومنيوم، ورق الطهي وورق الشفاف. لقيتهم هذو ثلاثة ب20,000، كاع فيهم 10 متر. هنا شريت زبدة التوريق، نحتاجها في la pâte feuilletée. هنا شريت هذو ساشيات تاع. هنايا عندي مجموعة، هي هنا vermicelle، هنا قيله crème chantilly، هنا كاكاو، جلجلان، مايزينا، la vanille. هنايا la crème chantilly جبت quantité كبيرة. هذه المايزينا راني قلتك بلاتين، هذه noix de coco. هنايا les pépites chocolat نشتيهم انا في التحلية، يعطوا ذوق هايل. هنا هذو انواع تاع كاطو ثاني لقيتهم، والله ماني عارفه بقداه، الى 3 ب5000 ولا 3. هذو الحبوب هذه تفتحت لي ثاني، يجوا في التحلية. هذا الكاطو ننصحكم به، هايل، يجي يعطي بنه للتحليه روعه. هنا عندي كاوكاو، هنا قطايف، قالوا لي هذو قطايف زينين. هذو les caissettes قلت لكم مخدومين من ورق الطهي، زدت شريت منهم انايا ما يلزقوش. هذه بودرة الماء الزهرة، سقساوني عليها في كي خدمت القلب اللوز. هذه هي بودرة ماء الزهر، نقولوا لها مسحوق الزهر. هنا شريت، كانت عندي واحدة اخرى زدت شريت هذه دوي هذه. هنايا عندي مجموعة من المعطرات، هذه الخطرة خلطتهم كاع يتيم، خاطر عجبوني كاع. عندي قارص، عندي كيوي، كلش. دوكا نقول لكم هذو les boîtes راني درت بهم تاع القارص، من بعد نحط لكم الفيديو ان شاء الله الجاي. هذو تاع congélation les boîtes. هنايا نروح نبعدهم، هذو بعدتهم كاع يتين هذو، خاطر حنا نمدلكم فكرة باش تجيكم سهلة، كي تعودوا تطمعوا في الحاجة تجيكم سهلة. حتى في المعطرات جبت لكم فكرة حلا زينة، مالفه ندير هنايا وقلت سنا نشارككم معايا. القطايف هذه راح ندسها في ال congélateur ما تفزدش، والزبدة التوريق ندسها في الفريجيدير. هذو sachets انا نحتاجهم في كيفاه من بعد ثاني عندي فيديو كيفاه نتبل اللحم تاع شوربة فريك وهذو وندسهم ثاني. خاطر جاية راني حنحط لكم فيديو ان شاء الله، وتجي المرقه تاع الشوربة فريك بنتها هايلة. هنايا عندنا المعطرات، شوفوا ذي المعطرات. هنايا عندي معطر الشوينغوم، هنا معطر شوينغوم روعه يا وحكاية. دركا هنايا رايحة ندير قصاصات هكذا، قصاصات ونكتب فيهم كل حاجة وحاجتها. شوينغوم ندير شوينغوم، شوكولا ندير شوكولا، pistache ندير pistache، kiwi ندير كيوي، قاع نكتب فيهم. هنايا كتبت je crois هنا pistache، ها ندير كيما هاك وندير له سكوتش باه كي نطمع من القجر يجوني ساهلين. هنايا كاين هذا المعطر راح نحكي لكم عليه، عجبني وبزاف. هو معطر شوكولاتة الكندر، حاجة جديدة في التحلية يجيكم روعه، هو والكندر كيف كيف. هنايا جبتها، شريت هادو les boîtes، هادو les porte-manger ثلاثة je crois ب10 mille. مساحة مقبرة. كل وحدة حطيت فيها حاجة، مايزينا، la crème chantilly، ال noix de coco، الكاكاو. ثاني درت فيهم قصاصات وكتبت فيهم الحاجة اللي راني راح نستعملها اللي راها فيها، باه كي نفتح القجر ما نضلش شني هذه وشني هذه، خاصة تختلف ال crème chantilly والمايزينا، ها دائما تختلف، نختلف فيها حتى يعودوا باينين، بصح الانسان يخي شوية هاكي يقلط. هنايا crème chantilly، كتبت crème chantilly هاهي ودرتها بسكوتش هنايا. ننصحكم بهذه الطريقة منظمة روعة. تفتحي القجر ليه تلقاي crème chantilly، تلقاي كذا كلش. هذا اللي قلت لكم معطر شوكولاتة الكندر روعة، ننصحكم به. هنا راني نظمتهم قاعدتين وكتبت فيهم، حتى ما حبيتش ندير لكم الفيديو طويل، خاطر جاني طويل بزاف. هنا سقساو مثلا كي تسقسوا على المعطرات اسمها la pâte arôme، مثلا la pâte arôme de fraise، la pâte arôme banane، la pâte arôme، كاع اسمها la pâte arôme باه تعرفوها شنو هي معطرات. هنايا هاني نظمتهم، شوفوا كيف راهم منظمين يهبلوا. كاكاو، vermicelle، هكذا طول الطماي. وعجبتني الفكرة نزيد نشري اخرين 3 ولا 6 اخرين، نزيد نديرهم ثاني حوايج، ما نقولوا حنا سانوج، هذو الحوايج كاين حتى تاع باه تحطيهم في ثم هكذا في الفريجيدار ثاني كش ما تحطي فيهم، ما مش كبار ياسر ما هم صغار ياسر. هنا كتبت فيهم قاعدتين باه كي نجبد هذا noix de coco، ننصحكم ثاني به معطر noix de coco. هنا قارص، هنا تشينا، هذا كيوي، هذا banane، هذا يا راني ثاني قبل ندرسو نزيد نهضر لكم عليه. بودرة الزهر روعة. هذايا الكوزينة راها مفحفحه به. هنا جبت هذه المنظمة، حتى ولقيتها شوية كبيرة بصح قلت معليش خاطر جايين نزيد نشري عطور، معطرات plutôt. حاجة احنا نساوين ندخلوا تاع الكاطو، نحبوا نشرو كلش. انا دخلت دير هذيك دير هذيك، لقيت روحي جايبتهم تسمى presque كاع. درت ساشيات باه ثم ثاني نلقاهم. هذوما ثاني عجبوني، هذوك les assiettes صغيرين متحوفين، تجي فيهم هكذا بقلاوه هكذا. هذوك ثاني انا ساشيات حطيتهم، ساهلين به تستعمليهم حاله زينين. ان شاء الله الفيديو نتاعي يعجبكم وتخلوا لي commentaire زين واشتراك. ها شوفوا كيف منظمين، يساعدوكم صدقوني. استعملوا هذه كما نقولوا هذه الفكرة، ان شاء الله تكون تعجبكم. المهم حاجة كملتي الفيديو، ديري اعجاب واشتراك وتعليق زين. هاني قبلتي قلتها لكم وزيد نقولها لكم، تنساونيش. السلام عليكم.